وإذا في كلامك العادي لا تقل سيدنا محمد ولا تقل سيدنا عمر ولا سيدنا أبو بكر، هذا غلط، بل قد يؤدي إلى بدعة، لأنه إن داومت على ذلك منعك من الصلاة أو منعك من الترضي. فإن الذي يقول سيدنا محمد لا يقول صلى الله عليه وسلم، وإن حافظ على اثنين ترك أحدهما، الشيطان يزين له ترك السنة والبقاء على الأخرى. سيدنا وشيخنا وقدوتنا الشيخ الإمام العالم العلامة الأوحد البارع الحافظ الزاهد الورع القدوة الكامل العارف تقي الدين، شيخ الإسلام سيد العلماء قدوة الأئمة الفضلاء ناصر السنة قامع البدعة حجة الله على العباد راد أهل الزيغ والعناد أوحد العلماء العاملين آخر المجتهدين أبي العباس أحمد ابن عبد الحليم ابن عبد السلام ابن تيمية الحراني، أعلى الله مناره وشيد به من الدين أركانه. ثم ساق أبياتا بقوله: ماذا يقول الواصفون له ومحاسنه جلت عن الحصر، هو حجة لله قاهرة، هو بيننا أعجوبة الدهر، هو آية في الخلق ظاهرة أنوارها أربت على الفجر.